السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مش مصدقة يا جماعة، مش مصدقة إن أنا اتحطيت في الموقف ده. قعدتوا تقولوا لي جايين سيارة ليه، جايين سيارة ليه؟ أهو شوفوا الحظ. حصل ظرف كده لازم إن أنا أرجع الرياض لمدة 24 ساعة. راجعة طبعا لوحدي وهرجع تاني باذن الله. ملحقتش حتى ان انا اقوم من عارفين يعني بيقول لك ايه، راحت السكره وجت الفكره. انا لسه ملحقتش اقوم من علقه السفر الاولانيه بري عشان تجيني سفر تاني يعني، وفي خلال 24 ساعه اللي هو انا رايحه صد رد. الموضوع طبعا انا هحكي لكم القصه بعدين، او يعني عايزه اقول لكم ان كان في حاجه انا نازله مصر مخصوص، مثلا من ضمن حاجتي يعني اللي انا من ضمن اجازتنا ان في حاجه مطلوب فيها اوراق معينه، يعني اوراق بتاعتي. ظرف الاوراق بحاله نسيته في البيت، ومش هينفع ان انا اعمل بدل فائد، يعني ان انا اروح السعوديه طيران رايح جاي لمده 24 ساعه او 48 ساعه هيكون اسهل واسرع من اني اروح اعمل بدل فائد لبعض الاوراق اللي هي انا نسيتها. بس هنعيش بقى قصه تانية. يعني الاول كنت بقول لكم خلونا نعيش قصه السفر بري، دلوقتي تبقى قصه السفر طيران. فعارفين، مش عارفه، نفسي اقدم لكم حاجه مفيده مبدئيا كده. يعني انتوا عارفين ان الفيديوهات الايام بتاعتي ديت شويه كده تافهه، يعني اهو بنخرج من المود شويه، بنسلم على بعض شويه، بنفضفض شويه. هدخل دلوقتي هعدي بس الجوازات وهحط التذكره، واول ما ادخل الطياره نتكلم برضو شويه. عايزه اقول لكم التفتيشات بقت ما شاء الله، حتى الشوزات لازم نقلعها. طبعا موقف بايخ جدا، يعني انا حد بقى عايزاه يجي يفك لي الصندل دلوقتي بقى، ابزيم والكلام ده حاجه عذاب. اقلع يا عم، اقلع الحزام يا عم. عارفين شعور غريب جدا ان انا ماشيه مش بزعق بقى في البنات ويلا يلا يا بنت امشي جنبي مش عارف ايه، وان ابقى شايله 100 شنطه بقى وعلى كتفك وكل بنت شايله شنطه. ف تحسوا كانه برضو يعني الطبع غلاب، يعني بدور على التعب بمنكاش كده، يعني عايزين نتعب يا جماعه. ماشيه لوحدي ماشيه لوحدي. لا اللي يغيظ بقى ان مثلا بعض الناس اعتقدوا ان انا نازله بالسياره ان مثلا بخل او توفير او حاجات كتير قوي. لا حضراتكم يعني شوفوا، ظرف ورق ركبني طيران ذهاب وعوده ب 7000 جنيه. يعني انتوا بتتكلموا في ايه؟ يعني الموضوع مش كده. السفر بالسياره يعني ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله كان في منتهى الجمال والراحه. يكفي ان انت تبقي مسافره مع حد انت بتحبيه ومتسليين طول الوقت، بتتكلموا بتتناقشوا، بتقفوا في استراحات نظيفه وجميله، وطريق ما شاء الله يعني زي الفل. بتاكلوا وبتشربوا عادي خالص، ما انتوا ماشيين جوه الاراضي اساسا السعوديه. يعني السفر كله او المده الطويله كلها جوه السعوديه، يعني مدن السعوديه، الرياض، ينبع، ضبا، يعني عدينا على مدن كتير ونزلنا في فندق، يعني نزلنا في اوتيل قعدنا فيه كام ساعه عشان بس نعمل ريفرش بس كده لجسمنا، اننا نعمل للمخ ريفرش، عشان احنا كنا خلاص بقى عايزين ننام يعني. بس بالعكس السفر بالبري كان جميل جدا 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 فوق ما تتخيلوا. وصلنا الغردقه، نسيت اقول لكم بقى على النقطه بتاعت الغردقه دي. وصلنا عند قريه الزعفرانه، لفينا ورجعنا 300 متر ودخلنا بقى يمين على طريق الجلاله الجديد. يا جماعه طريق بصراحه وهم، طريق ما شاء الله بجد، يعني ابداع، حاجه كده، طريق يتقال عليه ده الطريق الدولي الصح.
فيعني الحمد لله كانت رحله جميله جدا وكنا مستمتعين جدا. انا مش عارفه، انا مستغربه من الناس اللي بيقولوا لي تعب ومش عارف ايه. لا، طريق عادي خالص، طريق نظيف، طريق جميل، استراحات نظيفه، يعني مش ماشيه بقى في تكسير ولا راكبه الجمل، يعني ده انا راكبه سياره وسياره نظيفه. فالحمد لله على كل حال. واديني اهو، شوفوا النصيب ان انا راجعه لوحدي، رغم ان هو ساعتين سفر وطياره ومش تعبانه في حاجه، بس ان لوحدي. شوفوا بقى فين المتعه في كده، وهي طيران، فين المتعه في كده. فيلا انا عديت الجوازات دلوقتي، الطياره بتاعتي الساعه 8:30. ان شاء الله لما نركب بقى برضو هنكمل مع بعض شويه، خليكم معايا. طيب ايه رايكم نتفرج شويه على الحاجات اللي موجوده في السوق الحره، عشان برضو نحس ان الفيديو يعني فيه شويه متعه كده، شويه تسليه. نتفرج، نشوف الموديلات، نشوف الدنيا فيها ايه، بدل ما تبقى يعني فايبريشن او على فايبريشن. ايه فايبريشن ده؟ هزاز. لا يعني على الصامت، بدل ما نبقى سايلنت خلينا كده برضو نتسلى. نتفرج شويه، نشوف الجلابيات، البرفانات والحاجات. يلا يا حبايبي هنبداها ببدله الرأس كده من اولها. معقول؟ ايه يا جماعه ده؟ نضاره شمس دي ولا ايه يا جماعه؟ لا اهي اصليه، عرفتوا انها اصليه. بتشخلل. بكام دي بقى؟ بصوا احنا مش عايزين برضو يعني ايه نركز على الاسعار، احنا عايزين نشوف هما بيبيعوا ايه. في حاجات كده حتى واحنا في مصر مفيش فايدة، لازم برضو نتفرج. بلوزة كاش مايو، هي بتتباع هنا على انها كاش مايو مش بلوزة، حاجة كده. على فكرة دي قماشتها تحفة. بصوا عندهم حاجات تانية. تي شيرتات بقى عليها الحاجات الرموز الفرعونية والحاجات دي. الناس اللي بيحبوا التصوير طبعا الفيستات ديت بيبقوا بيحبوها قوي، عشان يحطوا الفلاشات والميموري، الحاجات دي كلها هنا بيفضلها المصورين يعني عموما. اهلا اهلا، اجدادنا تحيا مصر. لو سمحت ده سعره كام من فضلك؟ لو سمحت سعره كام؟ ده يا فندم؟ اه ده $9. ده يا جماعه سعره $9. ماشي، احنا بنهزر مع بعضينا، احنا اسره مع بعضينا يا جماعه، احنا اسره مع بعضينا. كل واحده تشتري جدها من هنا اهو، اللي يناسبها جده معين. الله ده لذيذ قوي، يتحط على ستاند يبقى تحفه. ده عجبني، يعني اللي خلى جده ده $9. تفتكروا بقى ده بكام؟ طبعا احنا عيب يعني، احنا اكبر مننا نسأل. حبوا بقى الحركات ديت. الله دي برضو لذيذة قوي. لقيت استك فلوس، شفتوا؟ لقيت استك فلوس. لو سمحت ممكن اخد الاستك ده؟ والله كنت بدور على الاستك امبارح. دقي التوم يا حبيبتي، دقي التوم يا حبيبتي. بيض، عايزين بيض؟ اجيب لكم بيض؟ لا شوكولاتات شوكولاتات شوكولاتات. حبيبي حبيبة القلب دي. فين الرافاييلو؟ رافاييلو اهي. صدقوا ان انا جايبه معايا رافاييلو من هناك، ملحقتش اكلها بس مخبياها. طبعا انا مش هقول مخبياها فين، عشان بناتي لما يشوفوا الفيديو ما يستغلوش فترة غيابي ويروحوا بقى يدوروا يعني. عموما يا بنات انا مش هقول لكم انا شايله الشوكولاته فين، عشان ما تفكروش ان هي في البيت يعني، صدقوني. منكر. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. ايه ده الفاخر ده؟ معسل ده ولا ايه؟ معسل
جوزة معسل يا سعاد. يلا يا جماعه مش عايزين نتاخر على الطياره. عايزه اقول لكم ان ربنا برضو ما حرمنيش من اني ازور المطار الجميل. انا بقالي كام سنه، طبعا انتوا عارفين ان انا ما نزلتش مصر اصلا. في اخر مره نزلت كنت معجبه قوي بالسير اللي هو الارضي ده. فكرني بمطار دبي خالص. ف يعني بصوا انا مش واقفه عليه بس ماشي كده، عارفين اللي بتحسوا ان انتوا طايرين. طيارتنا هناك اهي تقريبا، يعني هم قالوا لي ادخلي اف 7 اديني متجهه. غلاسه، عايزه استخدم كل المرافق اللي هنا. ده اف 10 اف 7 لو سمحت، اف 7. شكرا. طيب شكرا. ده الطريق طويل. تعالوا بقى نستخدم تاني مرفق. عجبكم كده؟ عجبكم كده؟ اهي واقفه. لازم تبصوا لي في كل حاجه، ما ينفعش يا جماعه، ما ينفعش الكلام دوت. طيب ايه رايكم على ما نوصل لاف 7؟ اللي الراجل قال يمين شمال يمين شمال وفي الاخر هو مش عارف هو فين. نتكلم برضو شويه في الطريق. ايه اللي استفدناه في ال 48 ساعه اللي فاتوا. خلينا نقول خلاصه تجربتنا. هقول لكم خلاصه تجربتي في ال 48 ساعه اللي عدوا. نوم في نوم في نوم في نوم في نوم. اقوم من على السرير انام على الكنبه، اقوم من على الكنبه انام على السرير. طبعا النسكافيه موجود في الشقه، في شقتي، وانا قاعده فين؟ قاعده عند ماما. فعارفين بقى اللي هو احنا عايزين حد يروح السوبر ماركت يجيب نسكافيه. عشان مين؟ عشان الست مروه تصحى. الست مروه تصحى. احنا وصلنا لاف 7. ندخل الطياره. انا قلت ندخل الطياره دي كم مره، يا مسهل يا رب. وطبعا مروه بتاعه المفاجآت. عايزه اقول لكم على مفاجاه حصلت معايا دلوقتي، وكالعاده يعني كالعاده يا مروه متوقعين منها ايه؟ لازم يحصل حاجه. انا طبعا الساعه دلوقتي 8:15، قلت هدخل الطياره وربع ساعه وهيبقى الاقلاع بقى يعني والحمد لله ولحقت على الوقت. اتاري الساعه اللي في ايدي استنوا بعض. اتاري الساعه اللي في ايديا الساعه فيها 8:15 بتوقيت السعوديه ومغيرتهاش لتوقيت مصر، يعني الساعه 7:30. هقعد ساعه فظيعه. هما بدأوا دلوقتي يفتحوا البوابة بتاعت الطيارة اللي هي الأنبوب اللي انتوا شايفينه ده، ممر بتاع الطيارة. طيارتنا اللذيذة دي، اللزوزة اللي هناك السكراية دي. يا خلوص يا ناسو، مش عارفة دي ايه، دي ميني باص طاير ولا ايه يا جماعة؟ يلا بينا. لا ابدا يا جماعة، حبيت بس اخد سيلفي مع الطيارة مش اكتر، مش اكتر. خليكم مرتاحين، خليكم مرتاحين. يلا حبايبي ندخل الطيارة كده زي الشطار، بالدور بالدور. انا ما بحبش اقعد فوق الجناح، لو سمحتوا قعدوني جنب الشباك، اهم حاجة عندي. وصلنا لباب طلعت اللزوزة هي تخينة يا جماعة، تخينة. ادينا داخلين اهو، بسم الله. رقم 46. يا رب يا رب يا رب ما يطلعش عند الجناح.
ادي الكرسي بتاعنا. نشوف المنظر هنا بقى بيطل عليه. اخيرا الحمد لله مش فوق الجناح، ورا الجناح. برضو من ضمن الحظ الغريب يعني اللهم لا اعتراض، سبت الاسلاك بتاعه الشواحن بتاعه الموبايل في الشنطه، وهو فيه هنا USB. للاسف تليفوني هيفصل شحن، ربنا يستر بقى ويكمل معانا. يعني عارفين ما بحبش مثلا اكون في الشباك اللي هو يعني فوق الجناح او جنب الجناح مباشره، عشان طبعا ما يبقاش حاجب الرؤيه عني وان انا ابقى شايفه بره براحتي. بس طبعا كنت اتمنى ان انا اكون قبل الجناح، يكون الجناح ورا، فاهمين؟ لكن دلوقتي هو قدام. فالمشكله ان لما احنا بنبقى قاعدين جوه الطياره طبعا متوازنين، ما بنبقاش حاسين باللفه بتاعتها يمين شمال الميلان والحاجات ديت. فانا ببقى شايفه الجناح، يعني شوفوا يعني زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الجناح هو اللي لما ينزل بقى لتحت يطلع لفوق احس ان انا اتشقلبت، اللي هو يجيني لو انا ركزت شويه بقى معاه احس ان انا بتقلب، رغم ان انا جوه طبعا متوازنه يعني. بس هنعمل ايه، الله المستعان، نوصل بس بالسلامه. الساعة دلوقتي 10:10 بتوقيت السعودية، يعني 9:10 بتوقيت القاهرة. بدأنا نتحرك حتى يضيق، ثم تنفس بطريقة طبيعية من خلال القناع حتى نقعد نلف بقى حوالين نفسنا بقى كده في الممرات، ونظام دوخين يا لمونة. بس انا مش عايزه اطول بقى في الجزء ده، خلينا لما نقلع. طبعا بقالنا ربع ساعه لحد دلوقتي، لحد ما الطياره بقت على الممر بتاع الاقلاع. انا حاسه ان انا بقدم النشره الاخباريه ولا ايه؟ ده اللي انا بسميه طبعا هدوء ما قبل العاصفة. هي هدت دلوقتي وفجأة بقى يلا ننطلق. مستعدين يا حلوين؟ يلا عشان هنطير اهو.
ربنا يوفقنا ويوفقكم جميعا ويسترنا ويستركم بالدنيا والآخرة، ودايما مع بعض في الخير بإذن الله. شوفوا والله أنا حاولت إن أنا يعني أمسح الإزاز عشان الصورة تبقى نقية، بس للأسف إن هو من جوه نضيف. ده كل الحاجات اللي فيه ديت أتربة بقى من الخارج يعني. أجمل حاجة بقى شغل لنا شاشة نختار فيلم. أحب قوي في الطيارة أتفرج على الأفلام العربي القديمة، يعني الزوجة 13، إكس مليون دولار. فاكرين الفيلم ده؟ مع ان انا ثقافتي اساسا ياباني، فمضطره ان انا استخدم العربيه لان الياباني مش موجود. على فكره يا جماعه السماعه اللي بتيجي في الطياره دي تنفع للموبايل، يعني شوفوا الرخامه شوفوا الرخامه. طبعا بنعمل دي كده، اصبحت كده تستخدم في الموبايل. طبعا بالنسبة لرهف وموزة هيزعلوا قوي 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 ان فاتتهم الرحلة دي البلاي ستيشن. بص يا رهف، صدقيني يا حبيبتي انا ما كنتش اعرف. ها تعالوا كلوا يا جماعة، تعشى بشاي. وصلنا. الحمد لله على السلامة يا جماعة. وحتى كمان الفيلم خلص. المطبات الهوائية أول ما دخلنا الرياض صعب جدا. بص أنا قاعدة دلوقتي ثابتة، شايفين الجناح بقى طالع نازل، حاجة كده يعني تجيب الرعب. أهم لحظة بقى في الرحلة لحظة بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. لا احيي الطيار بصراحه من قلبي يعني. هبوط موفق ولله الحمد. نسيت طبعا اسلم على مطار الملك خالد الجميل، روعه ما شاء الله. ما تيجوا تاخدوا غطس يا جماعة، يا جماعة ما ينفعش كده يا جماعة. زحمة زحمة زحمة.
واخر حاجه يا جماعه احب اقولها لكم من عز الحر اللي احنا فيه، ان يعني بجد ربنا يعينكم على البهدله اللي انا مبهدلها لكم معايا دي في الطريق رايح جاي. فاكتفي بقى بهذا القدر من البهدله والبهدله اللي جايه احلى واحلى باذن الله. واشوفكم في فيديو جديد يا حبايب قلبي. وما تنسوش بقى لايكات كتير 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 كتير. باي باي، مع السلامه.